مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الحوار الخاص الذي سيجمعنا برئيس شبيبة القبائل محند شريف حناشي، الذي سنتحدث معه حول واقع الكناري والأهداف المسطرة هذا الموسم. أهلا بك محند شريف حناشي. شكرا. سأبدأ سؤالي اليوم، كيف يقيم محند شريف حناشي مشوار الشبيبة بعد مرور الجولة 13؟ على كل حال، شبيبة القبائل تتحسن من سمانه لسمانه على حساب بيجوطا l'entraîneur اللي جبناه. الحمد لله، حتى les jeunes تاع ال club عندنا اكثر من presque 10 في الفريق، يعني ورانا تاكلين عليهم، يعني malgré le mercato on va recruter، mais on a quand même les jeunes تاع ال club طلعناهم و c'est la fierté du club. ما هي الأهداف التي سطرتموها هذا الموسم؟ ما نطيقوش نديرو اهداف parce que على بالك واش صرانا في شبيبة القبائل، l'opposition منا يهضروا مع les supporters باش يسبوا ال club، يعني ما تطيقش دير الهدف، ولكن بيجوطا انا نظن نديروا حاجة. المدرب المناسب للشبيبه؟ مدرب يعني حتى كي جبناه، يعني كاين الناس اللي يقولوا ماشي مليح، alors que انا سقسيت عليه سبع managers وكاع قالوا لي excellent entraîneur. الحمد لله، رانا شفناه دوك ça fait 3 mois اللي راه معانا، c'est un entraîneur، excellent entraîneur. انت كنت صرحت على الاستقدامات اللي كانت في اول الموسم انه كارثة. يعني الاقدامات، يعني على كل حال le recrutement ماشي انا اللي درتو، انا درت trois joueurs، درت صديقي، درت مالو، ودرت بلعويدات. بلعويدات c'est بن دحمان l'ancien joueur تاعنا اللي قال لي كان يلعب في مديه وقال لي c'est un excellent joueur، c'est vrai، c'est un excellent joueur. بلعويدات bientôt يروح l'équipe nationale. اين وصلت قضية اللاعب يسلي؟ يسلي هضر مع واحد dirigeant تاعنا، قال له انايا من مويش المايو تاعي pour la JSK، ça veut dire que ما يلعبش 100%. قلت له حبس، احنا c'est comme ça، c'est tout à fait normal، حبسناه. قضية قارة؟ قارة جا وراح، c'est pas le joueur qu'il nous faut parce que on n'a pas besoin de gardien de but pour le moment. كان Doha grand gardien et on a deux jeunes، ils peuvent يعني faire un match. On sait jamais en cas où il se blesse Doha ولا حاجة. C'est pour ça, l'année prochaine, on a besoin de deux gardiens. ما رأيك في قرار منع اللاعبين الأجانب في البطولة الوطنية؟ يعني على كل حال، يعني الفيدرالية عندها الحق دير هذا الشيء parce que هي اللي تخلص. كان club 3 ملاير وما خلصش، la fédération اللي تخلص، alors علاش نجيبوا اجنبي؟ علاش؟ يعني كاين les franco-algériens، وانا يعني هضرنا مع quelques présidents، قلنا بالك les Africains on les ramène pas، mais les Maghrébins نجيبوهم، les Tunisiens، les Libyens، les Mauritaniens، هذوك c'est le monde arabe et on peut avoir des joueurs de là-bas ويديو منا. Même حنايا plus dans peu de temps لازم les joueurs تاعنا يخدموا باش ils peuvent être transférés. كيف تعلق على مطالب رحيلك؟ الناس اللي طالبت على رحيلك من شبيبة القبائل. دوك حنايا c'est un peu spécial، حنا c'est une ولاية ماهوش une ville. الولاية تاعنا كبيره، الولاية تاعنا كاين الناس يقول لك نجي نصدموا على تيزي وزو. لا، احنا moi je veux pas diviser، ما نديفيزيش les Kabyles بيناتنا. اللي صار يصير. الى quelqu'un il a une société ويجيو ينحيوها له، هذه ما كاشها كاع في العالم، في العالم ما تيكزيستيش. صرات مسيرات في تيزي وزو يطالبوا برحيلك. مشاو حتى ال politique مشى معاهم، ال politique مشى معاهم، alors que la politique dans le sport ما اكزيستيش. L'existence de la JSK 46 ما كاش ال politique في la JSK، واليوم يديروا ال politique. انت كنت وعدت الانصار بجلب رجال اعمال للفريق ولم يحدث لحد الساعه. Mais على كل حال راني نقول لك l'opposition تعرفوش يروحوا للناس يقولوا له بالك تروحوا تعطيو الدراهم la JSK، يعني c'est normal. شبيبة القبائل تعاني من نقص مالي. C'est tout، كاع les clubs اليامات هذو y a des présidents qui vont اللي يحبسوا، ما كاش دراهم، لازم يخلصوا les joueurs. انا au moins je me débrouille، راني ندبر شوية دراهم، راني نخلص، mais c'est pas normal واش صرا، ماشي c'est pas normal. كيف un club، يعني الحكومه تاعنا un club يعطيو لها 100 مليار ولا كثر، والاخرين ما on est tous des Algériens. وعلاش ما يديسيد pas autre chose، يديسيد par exemple 10 milliards par club؟ Mais c'est pas normal ce qui se passe، c'est pas normal. انا ça fait combien ملي بداو راني نديفوندي tous les clubs. علاش ما يعطوا لهم شوية شوية خير ما يعطيو ل un seul club؟ Moi je suis pas jaloux du مولودية، انا حبابي عمر غريب حبيبي والمولودية كاع حبابي، c'est pas mais je dis les quatre vérités، انا نهضر les quatre vérités، c'est tout. لازم الحكومة تقسم pour tout le monde، ماهوش واحد تعطي له 100 مليار وواحد تخليه. مرت 6 سنوات على الاحترافية في الجزائر، هل وصلنا على كل حال احتراف قال لك نخلصوا لكم les centres de formation، ما كاش. ما l'aide de l'État هذاك او يجي 2 مليار 500، 2 مليار 500 pour tout le monde، même les dix 100 مليار يعطوا له 2 مليار 500، c'est pas normal. متى سنرى مركز تكوين شبيبة القبائل؟ Centre de formation، التراب موجود وكلش، les plans موجودين، و الولاية ما عطاولهمش الدراهم، ما يبداوش، on attend، غانا نستناو. كاين ناس تقول انه حناشي يبدل بزاف المدربين خلال الموسم الواحد. اسمع، اللي يحبني ما يقولش هكذا، اللي ما يحبنيش يقول حناشي saboteur، حناشي الاخر. بصح كي يروح حناشي يشوفوا يعني واش الخدمة اللي هو يدير حناشي. هل لديك مشكل مع لجنة أنصار شبيبة القبائل؟ Les supporters، non، les supporters لازم يعني نتفاهموا une fois pour toutes. يعني je vais vous la donner ليكم نتوما les supporters de la JSK. Je leur ai demandé parce que là c'est une région، c'est pas une ville. لو كان une ville نديروا l'assemblée générale، mais حنا انا قلت لهم ال comité supporters لازم تروحوا تجيبوا un par دايرة باش la Kabylie كاع على بالها واش كاين في la JSK et l'assemblée générale باش نسني. الا ما درتش l'assemblée générale avec toute la Kabylie، ماشي في تيزي وزو، في تيزي وزو برك، ما نسنيش. ها واش قلت لهم ال comité supporters. انا c'est tout le monde، la Kabylie y a combien de دايره؟ وعلاش ندير l'assemblée générale في تيزي وزو؟ علاه la JSK تيزي وزو برك؟ Elle a été créée à Tizi Ouzou, la JSK, mais elle est pour toute la Kabylie. Et toute la Kabylie doit être au courant de ce qui se passe à la JSK. C'est pour ça que je leur ai demandé, ils ne veulent pas le faire. Ils veulent la politique, ils veulent. أنا ما نقبلش. تظن انه كاين ايادي راهي تحرض على رحيلك؟ كاين اللي ما يحبنيش واش mais 1% peut-être. خرجوا اللاعبين القدامى، اللاعبين القدامى. اللاعبين القدامى تاع الصح كاع معايا. مثل؟ كاع تاع les anciens اللي داروا la JSK en première division كاع معايا. درنا la réunion كاع معايا. كاين الناس لم يخربوا، c'est partout كاين، mais توعنا القبائل تاعنا بزاف. يعني بزاف من الموسم الماضي عرفت JSK مشاكل كبيره. من la mort تاع ايبوسي الله يرحمه سفرينا والحمد لله سلكناها. وين وصلت قضية ايبوسي؟ إيه، قضية ايبوسي مات، ما كاش واحد يقول لك كيفاه. انا واش قال ال procureur نقول est-ce qu'il a eu هنايا الاخر peut-être le sang تاعو هبط له، mais je peux pas parler. انايا j'ai dit بلي c'est une pierre qui l'a touché, c'est tout ce que je sais. اللي يقول لك الصح غير le médecin ولا le procureur, puisqu'il a les informations qu'il faut. كلمة أخيرة لأنصار شبيبة القبائل. أنا كلمة نوجهها les ultras. Les ultras هم يخدموا خدمة يعني formidable. Ils sont واحد 3 ولا 4000 ويجيو للستاد يعاونوا la JSK. هذوك اللي يحبوا يخسروا. Parce que j'ai eu les informations que des gens les ont côtoyés باش يخسروا وهذوك وقالوا لهم بلي حنا شي يخلصكم وكلش. Jamais j'ai payé un ultra et كاع ولاد الفاميليا et puis ils font que du bien à la JSK. يعني هذه نقولها ونعاود لها parce que غير هما اللي رجال في la région. والناس اللي يحبوني ولا الناس اللي ما يحبونيش لازم la JSK تاعهم كاع لازم يخدموا pour le club. لازم même الا ما نتفاهموش، mais la JSK, il faut la laisser tranquille. Il faut la laisser tranquille. Celui qui est compétent ولا celui qui a de l'argent يدير الدراهم في la JSK ويدي les actions. Aujourd'hui درنا في la restaurant La Havane Kamel, Farid et Nabil qui sont à côté de nous, يعطيهم الصحة و ils sont dans le restaurant. Et إن شاء الله la JSK ديما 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 واقفة. Voilà. شكرا لك محند شريف حناشي على حسن الضيافة وعلى الحوار الذي خصصته لشروق نيوز. شكرا. أعزائي المشاهدين، كنتم معنا في هذا الحوار الخاص مع عميد رؤساء الأندية الجزائرية محند شريف حناشي.